مروان. هي pencil مين هيدي تبع شو اسمها؟ مزبوط يعني، والله حافظ. عندك هين. الكاميرا. لما تشوف شو كانت عم تعمل نص التابلو. أنا على السرعة بدي فوت. مين عم بيغني كورال؟ رافائيل؟ ولا قلبي. شدها بشعرها وشبقها لتحت، لقطها هيك ونزل فيها. طيب مروان حلو يعني، good، غنيت حلو، over احساس يعني، زدتها شوي ب كل وقت. هيدي انا هيدي ما بحبها كثير يعني، كنت بفضلها اقل، بس لأكون احكي ضمير. انت غنيت حلو، خففت عرب، يعني مثل كانه كنت ضارب حسابك، انا قاعد بمخك شي محل من فوق عم بقول لك اوعى. لا لا ولا باي مطرح. ها؟ لا ولا باي مطرح، بس انه ما كنت قاعد براسك؟ بتحمل الغنية يعني. لا بس لا برافو، عملت شغله دقتك مهدى حالك للاخر، وصفقتي وحده هيك مثل كانه كاي برات ال rythme وكذا، ما بتسوى. كان كل وقت حلو ولا غلطه الا باخر الغنية، عملت غلطه قد راسك هالقد. okay هيدي يعني انتبه، غلطه شاطر بألف غلطه، انت كان فيك هيدي تمرقها بالاخر. رجع بقول لك العربي اللي مش على rythme تجنبها. كنت كثير حلو عم تغني كل وقت، جيت صفقتها بالاخر نزعتها. بس ما رح يعني ما رح مثل ما بيقولوا احكم عليك بهيدي، رح احكم على الغنية ككل. برافو مروان، سمعت مني وحبيت شو عم تعمل، بس كان في over احساس عندك، خصلة كثير بشعة بدي اقول لك عنها. انا اكيد انه عم جرب توني ما يفرجيني، يعني المخرج يعني ما يفرجينا اياها، اللي هي حركة التم تبعك، بتعمل هيك كانك عم تاكل بوزه اخي، هذا ميكرو يعني. okay حتى ما تتغلغل فيه يا حلو. it's a bad habit، يعني attitude بشعة بدك تنتبه عليها. لا بتعرف شغله، لا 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 بس بتحب على طول؟ بحب بس انه ريقي بنشف بس اطلع. يا اخي okay it's saliva issue، بس انه مش حلو العالم تشوفها. المخرج عم يهرب منك الوقت، ما عم شوفك، انا شوفك بس مصورك مطبر ظهرك، عارفك عندك بس منيح عم بين يعني، مبين كثير. انا بدي اقول لك عنها هذيك مرة، بس بنطر شوي، مثل كانه tic عندك اياها، يعني tic خوف بيني. هي هيدا عم ينشف ريقي بس اطلع على مسرح يعني، انه عم سالت عنها قالوا انه هيدي مثل trac يعني على المسرح. إيه بس اطلع مش حلو، اشتغل عليها صعبة بعرف، يعني هي دماغك بيعطيك بدون ما تنتبه تعملها، صرت unintentionally يعني. بس هي مش حلوة ابدا، كل واحد حاطط لسانه برا عم مش حلو. بس good performance مروان، عن جد سمعت مني وبرافو، عن جد حلو.